شو تسوي اذا خصمك حط خطين هجوم؟ اذا حطيت خطين دفاع راح يعبر دفاعك ويقول عليك، واذا ما سويت شيء هم راح يقول عليك. بس اذا سويت اللي راح نتعلمه بهذا الفيديو راح تحصل انفراد كلش سهل وهدف مضمون 100%. طبعا راح نكمل بسلسلتنا الجديدة اللي هي شروحات من الصفر للمبتدئين والمحترفين ونخليهم ما يخسرون اي game. بس قبل ما نبدي، هذا الفائز بذاك الفيديو بالعافية عليه، ومثل ما تعرفون نزل شمايكل وكلكم ما عندكم حارس قوي وتريدوه، فراح نشحن ثلاثة منكم 1000 coins. كل اللي عليك توقف لي صوره ميسي وتدزها لي بالرابط اللي بال bio. اضغط على الرابط، دوس انضمام هناك، دز الصورة وبالعافيه عليك ال coins. فيلا معكم كينج ويلا خلينا نبدي. شوف، بكل بساطه، اول ما خصمك يخلي خطين هجوم شو تسوي انت؟ روح خلي خطين دفاع، ورا ما تخلي خطين دفاع تروح ترجع الطوبه وتروح تنطي ركنيه، وورا ما تنطي ركنيه راح تجيك الطوبه انت وراح تحصل بس مدافع واحد قدامك، تعبره وتروح تحصل اسهل انفراد بحياتك. هسه نعيدها مرة ثانيه. حطينا خطين دفاع وانطيناه ركنيه واخذنا الطوبه ورحنا حصلنا اسهل انفراد وجبنا اسهل جول ومضمون.